مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من سلسلة تعلم اللغة الفرنسية على قناة سيلينغو. بدرسنا اليوم رح ناخذ حرف الجر أ la proposition أ. ما له معنى محدد باللغة العربية لأنه باللغة الفرنسية له عدة استخدامات وبيختلف معناه بحسب الجملة اللي عم نستخدمه فيها، فما فينا نربطه بأي حرف جر من اللغة العربية. بهذا الدرس رح ناخذ كيف نكتبه، كيفية يعني طريقة كتابته ومتى نستخدمه. رح نبتدي أول شي بكيفية كتابته لأنه له يعني فينا نقول له 3 حالات دقيقة شوي. عندما يأتي حرف الجر أ بعد حرف الجر أ اسم معرف، علينا التفريق في حالة إذا كان الاسم المعرف مفرد مذكر، مفرد مؤنث أو جمع. في حال كان الاسم المعرف مفرد مؤنث فهو بده ياخذ لا أداة التعريف. إذا ما كنتوا حضرانين المعرف وغير المعرف بتمنى تحضروا الفيديو لأنه درس كتير مهم، رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف، هيك فيكم تحضروا الفيديو إذا ما كنتوا حضرانينه لأنه كتير مهم. ف أ بلس لا ففينا نستخدمها عادي ألا، مثال ألا ميزون، ما عنا أي مشكلة. أما في حال كانت اسم المعرف مفرد مذكر أ بلس لو اللي هي أداة تعريف المذكر المفرد المذكر، بهي الحالة ما فينا نكتبها أ لو، بدنا نستخدم نكتبها أ أ المارشي ومارشي لأنه المارشي مذكر، المارشي هي السوق. وفي حال كان الاسم المعرف جمع سواء كان مذكر أو مؤنث ما في فرق بالجمع، فهو الارتيكل ديفيني الأداة التعريف هي لي، فنحن ما فينا نقول ألي، بدنا نقول أو أو. وطبعا إذا كان عنا حرف صوتي وراها رح نلفظ حرف الإكس كالعادة، بس نلفظها ليزو. aux États-Unis في الولايات المتحدة. بعد ما عرفنا طريقة كتابته بالحالات المختلفة تبعيتها لحرف الجر أ اللي هن أ ألا أ أ. إذا كان عنا article défini، هي مو دايما بنكتبها بس إذا كان عنا في article défini يعني أداة تعريف. رح نتعرف مع بعض على حالات استخدام حرف الجر أ، يعني متى نستخدم حرف الجر أ. نستخدم حرف الجر أ مع الفعل يذهب aller عند الحديث عن أسماء المدن والأماكن ville et lieu، عند الحديث عن الزمن أو الوقت أو الساعة temps et heure، عند الحديث عن ملكية شيء ما possession، عند الحديث عن محتوى شيء ما عن ماذا يحوي contenant، وعند الحديث عن سعر شيء ما prix. هلا رح ناخد أمثلة عليهم مشان تتوضح عنا الفكرة أكتر ونفهم معنى الحرف أ بهي الجمل. نستخدم حرف الجر أ مع الفعل يذهب aller دائما بس يكون عندي فعل يذهب وراء الحرف الجر المستخدم هو أ. Je vais au marché عفوا supermarché. Je vais au supermarché. أنا ذاهب إلى السوبر ماركت. سوبر مارشي هي ماسكولين تاخد لو، بهي الحالة مثل ما أخذنا قبل أ بلس لو تصير أ. Je vais au supermarché. Nous allons au cinéma ce soir. Nous allons au cinéma ce soir. نحن ذاهبون إلى السينما هذا المساء. كمان السينما ماسكولين لو، وهون معرفة لأنه إلى السينما إلى السوبر ماركت مكان محدد، فأخذ صيغة التعريف أو أداة التعريف مشان هيك استخدمنا أ. الحالة الثانية من استخدام حرف الجر أ هي عند الحديث عن أسماء المدن والأماكن. J'habite à Paris. J'habite à Paris. أنا أعيش في باريس. مثلا كل أسماء المدن دائما بنستخدم أ، مثلا j'habite à Lyon، j'habite à Berlin، j'habite à Damas. دايما
قبل الكلمة الاسم يعني اسم المدن دايما بنستخدم حرف الجر أ. Je suis à la gare. Je suis à la gare. أنا في الكراج. بهاي الحالة مثل ما شايفين gare féminin لا ما عندنا أي مشكلة. à la gare. Je pars aux États-Unis. Je pars aux États-Unis. désolé آسفة بس أنا حط الأكسون فوق الإيتازوني. أنا ذاهب إلى الولايات المتحدة. aux États-Unis طبعا نعمل liaison aux États-Unis. الحالة الثالثة بنستخدم حرف الجر أ عند الحديث عن الوقت أو الزمن أو الساعة. Je me réveille à 8 heures le matin. Je me réveille à 8 heures le matin. أنا أستيقظ في الساعة 8 صباحا. Il commence son travail à midi. Il commence son travail à midi. هو يبدأ عمله ظهرا. à lundi. à lundi. إلى يوم الاثنين. أحيانا مثلا بنكون بنستخدمها بحالة إذا مثلا متفقين إحنا والشخص شفناه مثلا نهار الجمعة واتفقنا معه إنه بنتلاقى يوم الاثنين، فوقت ندعو أو نقول له باي ففينا نقول له au revoir à lundi. إلى اللقاء إلى يوم الاثنين. نستخدم حرف الجر عند الحديث عن مالك شيء ما. c'est à moi. c'est à moi. هذا أو هذه لي. مثلا في الكتاب على الطاولة مثلا بأشر عليه بدل عليه وبقول c'est à moi. هذا لي. c'est à toi. هذا لك أو هذه لك حسب اللي عم أو لكي حسب اللي عم نحكي معه واللي عم ندل عليه. cette voiture à Pierre. cette voiture est à Pierre. نسيت حط الإيه على اعتذار اللي هي الverbe être. cette voiture est à Pierre. هذه السيارة لبيير. نستخدم حرف الجر عند الحديث عن محتوى شيء ما. une cuillère à sucre. une cuillère à sucre. ملعقة من السكر. machine à café. عفوا machine à café. آلة القهوة اللي هي آلة صنع القهوة نحن بنقولها machine à café. une glace aux fraises. une glace aux fraises. آيس كريم فراولة. وبنستخدم حرف الجر عند الحديث عن سعر شيء ما. cette table à 100 euros. cette table à 100 euros. هذه الطاولة سعرها 100 يورو. j'ai acheté ce robe à 50 euros. j'ai acheté ce robe à 50 euros. اشتريت هذا الفستان ب50 يورو. هيك بنكون انتهينا من تقريبا كل حالات استخدام حرف الجر بس بهذا الفيديو في عندكم دفوار صغيرة راح اعطيكم 10 جمل وانتو بدكم تحطوا حرف الجر بالصيغة المناسبة. اذا كان عادي بنحطوا او مع أداة التعريف لا أو ليه وحسب الحالات اللي أخذناها بالبداية وكيف بيصيروا. فمشان هيك بتمنى عليكم انكم تحطوا لي اجوبتكم بالتعليقات وانا بصلح لكم اياها اذا عندكم اي شيء ما نوصح. فاول جملة هي فراغ. هون حرف الجر bientôt. je vais cinéma. je suis l'école. أنا في المدرسة. une glace chocolat. ice cream chocolat. une tasse thé. فنجان شاي. j'ai acheté mon téléphone 50 euros. اشتريت هاتفي ب500 يورو.
Je t'appelle 14 heures. سأتصل بك في الساعة 2 ظهرا أو بعد الظهر. C'est Marie. هذا لماري. La prochaine. إلى اللقاء في المرة القادمة أو في المرة القادمة. Une cuillère vanille. ملعقة من الفانيليا. ففيكم تحطوا لي الأجوبة تبعيتكم بالكومنت بالتعليقات وأنا رح صلح لكم إياها. وبنهاية الفيديو بتشكركم على المتابعة، وإذا كان عندكم أي سؤال أو استفسار فيكم تحطوه بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. رح أحط كمان رح أحط رابط جدول الكلمات اللي أخذناها اليوم والجمل كلياتها بموقع سيلينجو. رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف، فيكم تضيفوا الكلمات لجداولكم تدرسون كمان. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، تعملوا كمان سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلوكم الفيديوهات أول ما ينزلوا. بتشكركم على المتابعة. على بروشين.